إن هذا هو النوع من الحق الذي يجب أن نتحدث فيه باسم الحق، حتى إذا ما صلح منا صالح به، وإذا انتشر هذا الصلاح فينا فكنا قوما صالحين بالحق، انتشر الحق في عالمنا وعلى أرضنا. إنا نعيش على أرض لا نملكها وتملكنا، تملكنا لأننا تحت الطبيعة، وقد خلقنا لله وهو سيد الطبيعة، وهو ظاهر الطبيعة، وهو باطن الطبيعة، وهو قائم الطبيعة، وهو القيوم على الطبيعة. خلقنا لنكون عبادا له، عبادا لأي رب ولأي حق، للواسع العليم، للكبير المتعال. إنه مطلوب منا نحن أيها الناس الذين نقوم تحت الطبيعة وخلقنا من الطبيعة أن نطلب سيد الطبيعة فنسودها بطبيعتنا، ونقومها بنفوسنا وجبلتنا. وإن قام فينا بالله قائم ما كان الله ليعذبنا وهو فينا، وإن أدركنا فاستغفرنا، استغفرنا من قيام أنفسنا مع قيومه، استغفرنا من قيامنا إلى قيامه، ما كان ليعذبنا ونحن مستغفرين. ألم يقل لنا في كتابه ما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم أيها العبد، وما كان الله ليعذبهم وهم مستغفرون. ألم يقل لنا كلمته وعبده عيسى لا دينونة الآن وأنا بينكم على من دخل في قلب يسوع، أنا في الله وأنتم في والله في وفيكم، الله معنا والله يجمعنا والله أكبر.